مثل كل مرة انا وليونا طالعين والا تخسرنا 2000 دينار، وبنفس الوقت قررت انا والعائلة نروح المصيف سيبا. ليونا سمعت بالحكي مالته وكيفت كلش، وهالقد ما فرحانة ركضت للباص بسرعة. وهاي مدينة عقره على شكل مصغر. ليونا من شافت هاي القبعات والملاعيب والنظارات والشغلات الحلوة تخبلت علي ولعبت بي طوبة هناك. تعرفون الجاهل اذا شاف شغله بعد شو يسوي. وقبل لا نروح للمصيف مرينا على السوق وشفنا شغلات كلش حلوة موجودة بيه. وهذا مصيف سيبا موجود بمدينة عقره. واول ما راح تطبون للمصيف راح تلاقون هذا الجمال قدامكم كله. الصراحة هيك اجواء تخليك ترتاح كلش وراح تنسى هواي شغلات مضوجتك. اهو هم نزلت الجوزه، خابرنا ابو المولد دخل يرفع الجوزه. تعال لك حسون يجيب لنا صمون بلد، تعال لك حمود يطفي الراوتر وشغله الانترنت راح، زهراء قوم يسوي لنا غدا يلا بسرعة. كل هذا الكلام اللي سمعتوه كل احنا مارين بيه، فلازم قبل لا يجي الدوام ترتبوا لكم يوم تروحون بيه سفر، واهم شيء لازم تاخذون العائلة وياكم. شلت ليونه ورحت يم الشلال وظلت تصيح، يعني المي ما شاء الله تبارك الرحمن كلش بارد وقاعد يوقع علينا. والله لو جايب ملابس وياي شايتت بالمي مثل هذا الولد. اذا تحبوني وتردون استمر بهيك مقاطع حلوة خلوا لي like على هذا الفيديو، متابعه و explore حتى استمر وياكم وانشر لكم مقاطع حلوة. واذا قدرت.